أنا صدقتك، حبيتك. رح أشتاق لك لما تنشغلي وتختفي. حربت الدنيا كرمالك. فهمي شو عم قلك سمر، أنت ما رح تتشكي على حدا. أنا مش ندمانة على اللي عملته معك، وبعد بعمل أضرب. سهيل كان عم بيكذب لحتى يحمي بنته. اوعى تمد ايدك عليها مرة ثانية. أنا كمان بدي أحمي ابني وبدي أنتقم له. ثواني، من الأحد للخميس بعد الأخبار على LBCI وال LDC.